जालियों के सामने एक आधा होता ना, तो चलो एक आधा तो मना يا ابو عبد الله غريب. يلا يا زايد مش هذا فهد يلا يا ابو يلا يا سيدي يلا يا زايد يلا يا سيدي الله يعينك يلا يا ابو لا تعطينا بس يلا يا سيدي يلا يا سيدي 5 3 6 يلا شيخ 5 2 يلا يا زاهد هي يلا يا شيخ تفضل يا شيخ جزاك الله خير يلا يا شيخ هي بغيت سيدك عليك طيب هي يا شيخ يلا يا زاهد هي كلم العسكري اللي على الباب طبعا احنا ما ندخل كلمه هنا صعب هنا صعب والله هنا صعب على الصحيح ما يدخلون
السلام عليك يا سيدي. يلا زايد هيا ميساء. انت يا شيخ. يلا يا شيخ استعد يا شيخ عيد. يا طيب. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وصحبك يا حبيب الله.